صباح الخير عليكم، اسمي جاود سالين، مهندسة معمارية فريشمون ديبلومي، جي 22 راني هنا اليوم باش نحكي لكم على البروجي تاع لابريك. كل نهار دويرة جديدة راهي تزيد تريب في لاكاسبا، والبروجي تاعي لو بوت ديالو سي دو فالوريزي لي ديبري كي تريب هذيك الدويرة نروحو نريكوبيريو الحجر ونخدمو بهم بريكة جديدة اللي نقدروا نعاودو نبنيو بها وشراب. بديت نكتب لا بويزي اي نبارطاجي لا فوتوغرافي سونطري على لاكاسبا دالجي، وكل خطرة كنت نخرج نصيب دويرة جديدة طاحت. بديت نقول مع روحي اوطون كيديوتون طون اركيتكتور علاش ما نديرش حاجه بالبروجي دو فان ديتود تاعي اللي elle va apporter un plus pour la Casbah. Et c'est là وين بديت ندير دي ريشيرش على لا فالوريزاسيون دي ديبري وعلى لو ماتيريو تاع حبيت نفهم كيفاش كي نجيبو التراب هذاك ونرحيوه نقدروا نزيدوا له دي ستابيليزون ونخرجوا ان ماتيريو جديد اللي نقدروا نبنوا به لا كاسبا. لي بريك تاع الطوب هذوما يديروهم صافي دي ميلينير ماشي حاجه جديده. لو فيريتابل تشالنج اللي كان عندي انا سي دو فوار اسكو كي نجيب تراب والجبس وكامل العفايس اللي نقدر نلقاهم سور التيران بعد ما تريب هذيك الدويره كي نرحيهم اونصومبل ونزيد لهم ان ستابيليزون دو لا شو بيان دو سيمون نقدر نخرج اون بريك كونفورم او نورم واللي نقدر نبني بها في لا كاسبا. ديسيديت نروح للكنيريب سي لو سونتر ناسيونال دي زيتود اي ريشيرش انتيغري او باتيمون وبروبوزيت لهم ليدي تاعي. قلت لهم راني حابه ندير ان بلان دو جيستيون وين لا كاسبا نقسمها على بحومات هكا صغار، كل حومه نرفد منها شويه لي ديبري نرحيهم اونصومبل ونبدا ندير ليكسبيريمونطاسيون تاعي لا ناتور دو لا تير اي لي ستابيليزون اللي نقدر نزيدهم. لا كاسبا ما كنتش نعرفها مليح باسكو زايده في تيزي وزو اسفون وكبره بين اضرار وغردايه، تما كنت نشوفها غير في الكتابات ولا نشوفها في لا تيليفزيون صباح في ليميسيون صباحيات. لا بروميير فوا اللي رحت لا كاسبا سيتي اون 3 اني اون 2017 كان عندنا ان بروجي اوربان وديسيديت اني نروح نخدم عليها وجي ديكوفير بليك صح تشبه لوش كنت نقرا عليها في لي ليفر واش كنت نشوف لي زيميسيون بصح سكي تي انكور بلو فري سي ليتا اكطويل تاعها اللي كنت نقرا عليه في لي زارتيكل دو بريس. كنت وين ما نمشي نصيب دويره طاحت ويقولوا لي هذه عندها سمانه اللي فاتت برك ملي طاحت ولا هذه عندها 4 سنين. هنا وين بدات تجيني هذيك لونفي باللي البروجي دو فان ديتود تاعي جو ترافايي على هذا لو سوجي. ديجا جيتي اون فول بور مون بير هو انجينيور مهندس مدني كان يقول لي لو بي تي سي سي لي بلوك دو تير كومبريمي. ايماجين تجيب تراب اي تو فا لو كومبريمي باش تخرج به بريكه اللي تي سونسي تبني بها نورمالمون تكون سوليد. بابا قال لي بليك سا فا ايشوي سي با تري ايفيدون دو فابريكي اون بريك ا بارتير دو ديبري. لاسيستون تاع مون بروف لا فاك تاني كان يقول لي بليك ما حاش نقدر وما حاش نلحق نديرها تاني اون اون اني. راسي يابس وقلت نو جو في كونتينيو ا الفير. كي كانوا الناس يقولوا لي ما تقدريش دخلت سور انترنت وبديت نحوس اس كاين دي زيتوديون ولا دي شيرشور خدموا دي بريك ا بارتير دو ماتيريو ريسيكلي. ولقيت اون اتيديونت اون فرانس خدمت بريكات جايه صغيره يستعملوها باش يخدموا لي كلوازون انتيريور ا بارتير دو تكستيل. جابت قماش قطعته وخدمت اون كول اسي ريجيد وخرجت بها ان برودوي. دونك قلت الا هي بقماش قدرت دير بريكه مليحه علاش انايا بالحجر جو في با سورتير ان برودوي لي بوتيتر يفا نو بيرميتر دو ريكونستروير لا كاسبا. كي ديسيديت باش نكمل في لو بروجي هذا تاعي جي كونتاكتي ولاد القصبه قلت لهم نسحقكم نتوما باش تعاونوني نرفد الحجر هذاك ونصيب وين نرحيه ونفات فيغ لو تري باسكو كنا كي نصيبوا دي بريك اللي عندهم لا فورم تاعهم مازالها مليحه ونقدروا نوتيليزيوها في الترميم تاع البنيان اللي مازالوا واقف ما نرفدوش كنا ندوب بوكو بلوس تراب والحجر مكسرين كامل. كي نلقاو دي كارو تاع الزليج ولا نلقاو بريكه في ايتا انتاكت ما ندوهاش باسكو هذه سا ابارتيان او سيت وراهي في ايتا انيسيال تاعها يستعملوها في الترميم ما نقدروش حنا ندوها باش نكسروها. درت اون انونس في لي ريزو سوسيو قلت لهم راني نحوس على بغواير رحيوه كبيره اللي تخليني نرجع هذوك الحجر كامل تراب. كاين واحد بروبوزالي كان يجي لعندي الالجي يدي هذوك لي بيير حتى البومرداس يرحيهم لي ويعاود يجيبهم وانا كنت نديهم من شوفالي حتى للسويدانيه. لقيت دي انجينيور اللي قالوا لي نعاونوك. جاي يو لا شانس دو رونكونتري مسيو اغيني سي لو بروميير تكنيسيان اللي خدم البي تي سي نورمالمون ان الجيري دارو ان 2009 اي سي سون سافوار تاني اللي ما بيرمي دافوار اون بريك اسي سوليد. بديت ندير لي زيتود تاعي على لي بريك وعلى لي ديبري كنت نكسرهم هكايا بالعقل باش نشوف اس كاين دي بريك دو تير كويت سيمي كويت اسكو حنخدم بدي بريك مخدومين بلارجيل روج ارجيل جون اسكو مخلطين نخلطو قبل انا مانيوالمون برويطه راني نخلط ومن بعد نديرو في امالاكسور ميكانيك باش يزيد يتخلط تري بيان. ومن بعد جو فوزي ان ميلونج ا سيك وين تراب تاعي ندير له كامل لي ستابيليزون نزيد له ثاني لاشو ومن بعد نبدا نزيد الماء بشويه هكا نروزه نسقيك لا ندير في الطعام. اون فوا كو سي في جي ما ماتريس نروح ندي هذاك التراب نهبط به حتى لا بريس ميكانيك هذيك هذه بنتي
مع الاول لي بريك انيسيال اللي كنت نخدمهم كانوا يلحقوا لهاد لا اوتور، كانوا بزاف كبار، وانا اشاك فوا كنت نسيي نبدل لي ديمونسيون بهذيك لا بريس حتى ملي لحقت هاد لا ديمونسيون هذه اللي سو رابروش بوكو بلوس لي ديمونسيون روتروفي في لا كاسبا دالجي. في الاخر لمينا واحد 250 كيلو تاع تراب وحجر، وانا اوتيليزيت 120. هاد لا ريشيرش هذه درتها اون فيت باش نثبت باللي لا كاسبا تقدر تتنفس من جديد، نقدروا نعاودوا نبنوها جوست افيك ان بتي بو دو فولونتي اي ان بلان دو جيستيون اللي يقدر يمشي. كرويي-moi qu'on peut le faire. C'est un petit peu trop beau pour que ça s'arrête là. ان شاء الله نلقى اون اسوسياسيون اللي تابعه لا كاسبا باش ندخل سوز ان كادر اسوسياتيف اللي يسمح لي نكمل مع مركز الابحاث باش نتيستي شويه لا بريك هذه اونكور بلوس، ومن بعد نجوزو لا كونستركسيون تاع ان بروتوتيب في لا كاسبا. نقدروا نبنيو باغ اكزومبل عفسه صغيره تطلع غير ان سول ايتاج غير شوسي اللي نتيستيو فيها هاد لا بريك. اسكو نقدروا نبنوا بها اون فورم اللي تشبه الدويره تاع لا كاسبا، اسكو نقدروا نديروا بها مثلا ان قبو، اسكو نقدروا نديروا بها القواس تاع الدخله ديال القصبه، ومن بعد نشوفوا وين نلحقوا بها ان شاء الله. جو ديدي سو ترافاي اوسي لكامل لي جون وكامل لي بيرسون اللي راهم حابين يديروا كاش ما حاجه بور افونسي بور روندر سو بيي ان اندروا ميور اوسي، ويقولوا لهم ما تقدروش. انا نقول لهم خشموا شويه راسكم وتقدروا. حنايا الجيل الجديد، حنا الجيل اللي بوالو قاعد يدير حاجه. تقدر انت كيما راك تلحق الميساج هذا، ماشي لازم تكون معروف. كوني انتي وثقي في روحك وتكلي على ربي، وما تنساش لو ريف ديالك وكيما امنت به هو راح يامن بك. يسيفي جوست يكون عندك فكره وانترنت.